يعني ما في مهرب من انه المواقع التواصل الاجتماعي بمجتمعاتنا هي منصه فشة خلق. بتحسوا في نوع من الجيوش اللي جاهزه لتتحرك مع او ضد. بحكي الخطاب السياسي في نوعين من الخطاب، في عنا خطاب مركزي وعنا خطاب بيسموه شيء ثانوي او المحيط، اذا بتقولها بالانجليزي central messages و peripheral messages او peripheral cues. الخطاب المركزي هو الخطاب اللي بيحكي عن الشغله بحد ذاتها، بيحكي انه سياستنا بهالموضوع هي 1 2 3. الخطاب الثانوي بيكون اكثر عاطفي، انه ليه لازم نحن نحكي هذه السياسه او نناصر هذه السياسه. اذا بعطي مثلا اكثر مبسط، فينا نحكي عن مثلا اذا كان في رعايه مشروب الطاقه، ما بتيجي بتقول للمشاهد انه هذا مشروب الطاقه كثير منيح لانه بقلبه هالمكون وبالتالي هالمشروب حيفيدك بحياتك بنهارك وحينشطك. لا، بيحكي اكثر انه عن هذا الشاب وهي الصبيه لما تاخذ هذا الانرجي درينك او مشروب الطاقه كيف يصيروا اكلين الجو وهن اللي عندهم الطاقه كثير ورايحين وجايين وخلص هن البوبولر والكول بيبل يعني. وبالتالي هيدي الرساله الثانويه عم بتصير هلا بهالفتره اكثر عم تضغى على الرساله المركزيه، وهذا بنشوفه نحن بالحملات الانتخابيه او بحملات المناصره بشكل عام، بنركز اكثر على الثانوي ما بنركز نحن على الرئيسي. بواقعنا العربي بعدها كمان عندها الطابع الجماعي، يعني اذا بنطلع بالغرب كل واحد بيعبر عن ذاته، هو كيف بيؤمن كيف بيفكر هيك. نحن عندنا لا، انتماءاتنا هي اللي بتديرنا وبتجيشنا وبتحركنا. بتحسوا في نوع من الجيوش اللي جاهزه لتتحرك سواء مع او ضد. ممكن بعض الأفكار أنت ما تكتشفها بالبني آدم اللي بتعامل معه فيس تو فيس، تكتشفها منه على السوشيال ميديا. فأكيد ممكن أرفض يعني شخص معين أو أحط حد لعلاقتي بشخص معين بسبب الأشياء اللي بينشرها على السوشيال ميديا. Yeah, I suppose there's somebody was racist on their profile. ممكن يعطيني انطباع انه ممكن الشخص ما يكون يعجبني، بس بالاخر حقابله عادي، ما في عندي مشكله. ورا كل هالكبت وكل هالتسكير على هالحريات للتعبير، بمحل حينفجر الشخص، بينفجر يحكي كل شيء بده يحكيه. وهون بصير اشكاليه، لانه لما نحكي الفكره عم نحكيها بطريقه كثير متطرفه تستسيغ او بتحفز مشاعر كره تجاهي، بكون انا نيتي عن جد عم طلع احباط معين، عم بحاول اوصل لانه انا حاسس بالخنقه من هالموضوع، بدي احكي بدي اعبر حدا يفهمني. فبيشعر بهاي الحريه على السوشيال ميديا، بصير حاسس حاله الشخص اخر شيء عم يدافع عن حاله ولانه عم ينهجم عليه، بس ما فهم الشخص انه هو طريقه تعبيره ما وصلت الرساله. خلص حاحكي.